السلام عليكم البنات، كي دايره؟ على خير وبخير، نتمنىكم تكونوا على خير. اليوم الرحمن الرحيم ما عنديش وصفه ديال الطبخ، ولكن عندي واحد الوصفه اللي بغيت فيها غير رحمه الوالدين. كما انا هاد السيده اللي عطاتني هاد الوصفه حتى هي تنقول الله يرحم الوالدين. هاد الوصفه ما نقول لكم شيء، واحد وليداتي كانوا كيعانيوا من الكحبه وما بغاش تحبس منهم، وهاد السيده الله يرحم ليها الوالدين هي اللي قالت لي ديريها لهم. عندي واحد البصيله صغيره حمراء، وعندي 2 معالق ديال العسل، اما العسل حره، ما عندكش ديري الزمزمي، العسل الزمزمي، ولا ما عندكش ديري غير 2 معالق سنيده. هاد الوصفه والله العظيم ثم الله العظيم هي اللي لقيت عليها راحتي. شريت لهم السيرويات ما دار لهم والو، واخا الكعبه تكون عامره ولا خاويه غير ديريها لهم. وهنا معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. خديت هاد البصله، هي نقيتها وغسلتها، نقطعوها هكا مربعات صغيورين، نقطعوها هكا مربعات صغيورين. هي قطعناها مربعات صغار. غناخذوا هاد الهشوار. عرفتي هاد الوصفه هادي رائعه ثم رائعه، والله العظيم ثم والله العظيم. انا كنقول لكم ديروها لوليداتكم وانتم غتشوفوا عليها راحتكم. غناخذوا هاد البصيله غنديروها في هاد الهشوار، اسمحوا لي. غنزيد عليها هاد العسيله حتى هي. انا قلت لكم الا ما عندكمش العسل ديروا سنيده ولا العسل الزمزمي ولا العسل الحر اللي عندكم. انا البنات درتها في هاد الهشوار. الا ما عندكمش الهشوار يمكن لكم هاد البصله تحكوها في الحكاكه ديال الخيزو ديال المطيشه، وتديروا داك سنيده وتخلطوا مزيان. ها نتوما شوفوا دابا شنو غندير. انا خديت هاد الهشوار غنضرب مزيان. انا حبس باش ما نصدعكمش. ها نتوما شوفوا البنات، ها هي ضربات مزيان، اسمحوا لي. ها نتوما حتى تولي بحال الماء. ها نتوما ها هي تخلطات مع سنيده، اما العسل واما سنيده كما قلت لكم. ها نتوما تطلق الماء. ها نتوما هاد الخلطه هادي غتخليوها ترقد لمده ساعه غتخليوها. وهانتوما ان شاء الله ملي غترقد كل ما هي كترقد كل ما كتطلق الماء ديالها، وهذاك الماء ديالها هما اللي غتلقاو ان شاء الله الراحه ديالكم عليه. وانتم ان شاء الله ملي غديروها غترحموا ليا غير الوالدين عليها ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا هذه غنرقدها ان شاء الله لمده ساعه وانا معكم. هانتوما البنات، هانتوما راه خليتو ترقد لمده ديال ساعه. هو كل ما تترقد كل ما كيطلق الماء ديالو. هانتوما شوفوا البنات، ها هو شتي. دابا غناخذ ان شاء الله الرحمن الرحيم، غناخذ هاد الصفايه وغنخوي فيها هادشي باش يهبط لنا داك السيرو اللي تصاوب ديال البصله والعسل. هانتوما البنات، ها هو تقريبا راه هبط كامل. ها نمعسو مزيان بالمعلقه تيهبط لنا داك السيرو. ها هو البنات، انا صفيتو. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم ها هو تصفى لنا البنات. هانتوما شوفوا، هانتوما ها هو تصفى. هانتوما شفتوا. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم غناخذوا هاد القرعه ديال الدواء، سمحوا لي. غناخذوا هاد القرعه ديال الدواء وغناخذوا هاد الدواز ولا القمع. هاد الدواز هذا عرفتي، هذا راه انا قلت لكم راه انا بغيت غير رحمه الوالدين. هذا غديروه جوج مرات في الصباح وفي العشيه وفي الليل ملي تجيو تنعسوا. ها هو خويتو في هذه القرعه هذه. هذا غديروا معلق، 2 معالق في الصباح، 2 معالق في 12، و3 المعالق في العشيه في الليل. هو البصله راه ما كضرش، الماء البصله راه ما كيضرش، ما فيش شي مواد اللي غيضرك. وبحيث بغيت نقول لكم واحد المعلومه، الا كان العسل
راه كيصبر لمده 3 ايام، ولا كان درتي فيه غير السكر هذاك ما كيفوت شي حتى نهار، هذاك في نهار وخصو يساليه. الا درتي فيه السكر ديري غير بصيله وحيده وحكيها الا عندك الهاشوار. كما قلت لك البنات، الا درتي لها الا وحده ودرتيها مع السكر، بصله وحده والسكر وديريها في الصفايه، خليها تطلق وديريها في الصفايه هذه. الا ما عندكش الهاشوار صافي كما درنا المراحل الاولى ديريها مع سنيده، ولكن هذيك تتسلك هي في نهار واحد. ولكن الا درنا العسل كتسلك 3 ايام، 3 ايام هي ديك عفوا. وهذه راه تلقاو عليه راحتكم، وهذه راه كتصلح حتى للكحبه العامره ولا الناشفه، حيت البصله ما عندها ما غضرك شي. وكنرحم الوالدين السيده اللي عطاتني هاد الوصفه هذه، وكنتمنى منكم غير رحمه الوالدين. ولا عجبكم المحتوى ديالي ديروا لنا اللايك وتابوناو معنا، وخليتكم على خير البنات.